الرحيم. التعريف بالنفس. مرحبا يا أصدقائي. في البداية أود أن أعرفكم بنفسي. اسمي مدثر أحمد، أنا من باكستان، أسكن الآن في كويتا. أسكن مع أسرتي، عمري 12 عاما. أحب أسرتي جدا، أحب أبي وأمي وأخي وأختي. أدرس الآن في المدرسة جامعة المعارف الإسلامية، أدرس في الصف الابتدائية. أحب اللغة العربية لأنها لغة القرآن والسنة، وأريد أن أتواصل مع أصدقائي الذين يتحدثون بالعربية. أذهب إلى المدرسة كل يوم بالسيارة مع أصدقائي. من هواياتي المفضلة السباحة والقراءة واللعب على الحاسوب والتصفيق ولعب كرة القدم. أريد أن أكون في المستقبل رجل أعمال مثل أبي. أنام كل يوم الساعة 11 مساء. أستيقظ الساعة 4:30 صباحا. أصلي كل يوم في المسجد، وأحيانا أصلي في البيت. أحب مساعدة الآخرين جدا. من ألواني المفضلة اللون الأخضر.